كيفاه كيفاه؟ رويدة أم عبد الله، هي تانيك حابة تسمي وليدها عبد الله. لا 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 لا، لا. انا ما عنديش خبر بهذا القصة. بالك هي تانيك حابة تسمي وليدها عبد الله. ها ربي يسهل عليها، هي حره. انا ما كان ما دخلني في الغاشي، انا هدري لي على روحي. انا الناس واحد اخرين ما كان ما دخلني فيه. ها؟ وشنو؟ انا ما كان ما دخلني في الناس واحد اخرين، انا نحكم في الناس. ها ربي يسهل عليهم. اللي بغات تسمي عبد الله ولا تسمي عبد القادر ولا تسمي مولاي قادر، انا ما كان ما دخلني. وانت خلاص عليك كاع الاسماوات، كيفاه سميتو نفس الاسم ولادكم؟ مكتوب ربي جات هكا، والله ما عرفت كيفاه انا ما. اسمع، صدفة، ويقول لي صدفة. صدفة صدفة. والله لا جات هكا. وانت يا كي راكي باغا تسمي؟ انا نخلي باباه يسميه. ها بابا راه باغي يديرو عبد الله. علاش؟ ها؟ علاش في لازم هذا الاسم؟ قال لك خير الاسماء من حمدوا وعبدوا. صح. فهمتي؟ عبد الله، عبد القادر، عبد الاله، عبد الرحمن. سميه سلطان. واحمد ومحمد. ها سلطان مش من حبيته ولا عبيته. سميه حمد. لا لا، نسميه احمد ولا محمد، اش حمد. خلاص نسموه محمد. ايه. كيف يولي اسمك؟ انا ابو محمد هاش. ايوه، ابو محمد، ابو محمد، ابو محمد، ايه. هو عبد الله زين الى كي باغية ولا ما كيش باغية. لا لا، ابو محمد. لا جات ها. ابو محمد. معليش، كيما كي باغية، كيما كي باغية. ايه، انا عجبني ابو محمد، عجبك؟ واو، انا فني راح عجبني. ما يولوا عندي زوج. انا صار اسمي ام محمد. طيب. إيه، ام محمد وام عبد ابو الله. محمد. هو معليش. صح. معليش، الله يسلمك. انت ما تشربيش؟ هذا ما بشربت.